السلام عليكم. في هاد ليكزومبل غنحاولوا كما لو اننا كندخلوا لي دوني ديال شي بيرسون، غنديروا الفوتو ديالو، ولكن هاد المره الفوتو ديالو غنحتاجو تبان لنا الفوتو ديالو. يعني غندير هنايا بيكتشر بوكس، بيكتشر بوكس هكا، بمعنى كندخلوا المعلومات ديال الناس، كنجي واحد البقيصه كنقولوا له فوتو ديالو. يعني انا هاد الفوتو غنكليكي على، غندير واحد البوطون واحد اخر، غندير هنا بوطون، بوطون، وهنايا غنمشي ندير فوتو نيم، نمشي نديرو هنايا شكون التكست ديالو ايكال فوتو، تكست هاو فوتو. اون جينيرال كتكون كتبان لنا ديك الفوتو ديال البيرسون. اون جينيرال كتكون كتبان لنا فوتو ديال البيرسون. غنمشي نفتح جوجل، غنقلب على ايماج، نقولو ايماج ديال بيرسون، كنديرو بيرسون ماسك، غتعاوننا بيرسون ماسك. ماشي هاد لي ماسك هادو. دونك نديرو هنا بيرسون، نديرو ايماج تولز، نديرو ريشيرش بارطاي على ايكون. دونك نقدو نعزلو شي وحده من هادو ايكون. نقد نعزل باغ اكزومبل هادي، هاد ليماج هادي، كليك عليها، كليكي عليها باليمين، نقولو سيف ايماج از، غنسجلها باغ اكزومبل في البيرو. اوكي، ندخل لابليكاسيون ديالنا هنا. باغ ديفو غتبان لي هذيك ليماج، اون اتوندون انه نزل الفوتو ديال بيرسون. هذيك كتعني اننا مازال ما عزلنا له الفوتو ديالو. بيان سور هنايا خصني ندير شي ايكون واحد اخر ولا شي حاجه. دونك هنا نكليكي على هادي، شوازير اون ايماج، ونمشي نعزل ليماج ديالنا. ديما نديرو امبورتي، دونك داتا، لا بيرو، نمشي نعزلو ليماج ديالنا، اوفرير. اوكي، دونك كما كتبانو ما تاجوستاش على حساب لا طاي اللي عندي هنايا، بانت بلي طاي هي ديالها. دونك هنا كاينه هذه اللي كتعاوننا زوم، زوم افضل. دونك هكا واش ممكن نتحكم فيها كما بغيت. يعني بحال اللي ملي كنكليك على فوتو غتبان لي ديك الساعه باش السيد يعزل الفوتو ديالو في لابليكاسيون ديالنا، يعزل الفوتو ديالو، ولا فوتو دو بروفيل ديالو، ولا فوتو ديال لي كليون ديالو، ولا فوتو ديال لي ستوديون، شي فوتو يعزل لي فوتو اللي باغي. دونك هنا غنكليكي على فوتو، دونك اوتوماتيكمون خاصها تبان لياش، خاصها تبان لي فايل ديالوغ. دونك هنايا هو هاد لوبجي هذا اللي هو اوبن فايل ديالوغ، ديجا مديكلاغيه تما. غنقول له او اف او بوين بوين شو دايلوغ. دونك اون فوا غنكليكيو تما، غنقول له او اف او بوين فايل دايلوغ شو دايلوغ، غنكليكي. دونك هيا بانت. دونك هنا باش يعزل شي فوتو، هنا باش يعزل شي فوتو، وعاد باش نعزلو شي فوتو، غنمشي ندخل، غنقول له اف الا كان هذا ايكال صافو دير السيد عزل شي فوتو ايكال دايلوغ ريزولت بوين اوكي، بمعنى السيد عزل شي فوتو. ما دا وي نعزل بك على وي، ماشي بك على انولي. يعني نقد نعزل بك على انولي ولا بك على وي. دونك هنا قلت له الا كان ليوتيليزاتور عزل لي الفوتو، ها شنو غيدير. دونك هنا خاصنا نقولوا له ديك بيكتشر بوكس ديالنا، بوين image location, ها هي image location égale à quoi, égale à ofo point find. قلنا له égale à ofo point find name هي propriété ماشي méthode. دونك هنايا قلنا له find name، حطوا له يعني ليماج اللي غتبان لي هنا هي
هاد OFO.find. دونك غنلونسيو ليكزيكسيون، ننزلو اون فوتو هنايا، نمشي نكليكي على شي وحده، شنو هادي كومبيتونس سانسيف، ننزلو هاد الفوتو. دونك بانت لي هاد ليكون هادي. نورمالمون خصنا ننزلو فوتو ديال شي شخص. المهم باش تبان التجربه شويه كونكريت شويه، نقولو ننزلو شي فوتو، باغ اكزومبل ننزلو هادي سيف ايماج از، غنسجلوها في البيو. دونك هنايا نمشي نعزل هاد الفوتو هادي، فوتو بيرو يكغيك سيليكسيوني اوفرير، هكا تبان لي الفوتو ديالو. نورمالمون دابا منين نكليكي هنا ما خاصوش راه هنايا نو هذاك هي تكليكات عليها. دونك هنا منين نجي نعزل الفوتو راه ما خصوش يبين لي مغير لي زيماج. المشكل باش ندير لي فيلتر ديال لي زيماج كاملين شويه راه بزاف، راه العدد اللي تيب ديال لي زيماج بزاف. غنشوفوا لا كان عندنا شي طريقه، نقولوا له سي شارب فايل اوبن فايل دايلوغ، غنقول له هكا اوبن فايل دايلوغ، غنقول له هنايا فلتر ايماج، هكا فلتر ايماج. علاش؟ باش يعطيهم لي لان ديجا راهم تحطوا. دونك غنمشي نكليكي هنا، لابد يكون شي واحد اللي قادهم. دونك هذا هو انيسيال ديريكتوري. هي المهم ما فيها باس ناخذ حتى هاد لي شون هادو، غنشرحوهم سور بلاص. غناخذهم بعدا نبدا بهم. هانتو كوبي، غنمشي لهنا ديال البروغرام ديالنا نكوليهم. دونك هاد الفلتر هنا فين كتحدد دابا شنو هو التيب ديال لي فيشي اللي بغيتي. دونك هنا خصني نقول له او، حنا الدالوغ ديالنا هي او اف او. قلت له بوان فلتر، الفلتر خصني نحدد شكون هما لي فيشي اللي بغيت نبين. يعني نقد نقول له هنايا جي بي جي، وهنا نقول له ايطوال بوان. هادي باش غتبان لي جي بي جي، تبان لي ايطوال بوان جي بي جي باش كتبان لي ليكستونسيون حدا السميه. اما هذه هي اللي غادي عليها غوشيرش، وغادي غوشيرش على هذه. دونك ايطوال بوان جي بي جي هاي. ولا قلت له تو لي فيشي، يعني تو لي فيشي يعني تبان لنا تو لي فيشي، ولا تبان لنا جي بي جي يعني نسليكسيوني شنو ما بغيت، انا نعزل شنو ما بغيت. دونك هنا هادي انيسيال ديريكتوري بحال اللي كتقول له باغ ديفو بقات تفتح لي سي ديسك دا بارتيسيون سي، بمعنى انه كيف نشارجي كيف نمسح انا ديك لوتي ديالي اوتوماتيكمون ديريكت الريبرتوار اللي تبدا لي فيه هو السي. وهنا تيتر، هذيك دايلوغ عندها تيتر. هنايا بليز سيليكت ان ايماج فايل تو، انا نقول له بليز سيليكت ان ايماج فايل. واخا نخليوه هادي، نسجل. يعني شنو غيبان لي الفوق في السميه ديال ديك الدايلوغ ديالي، غنكليك على هادي هاو بليز سيليكت ان ايماج فايل، هادي هي تايتل. دونك هنايا باغ ديفو باننا في السي، غنمشي نكليكي شوفوا شنو باننا في الفلتر، جي بي جي الفايل، جي بي جي الفايل. يعني ديك الجي بي جي هي اللي كتبنا تما. دابا هكا ممكن سيليكسيوني غير، ما يبانليش لي كلشي غير جي بي جي. غنمشي جي بي جي ما عندناش هنايا، نمشيو للسي البيرو، نمشيو للبيرو. ها هو هذا اللي عزلنا في السي اللي راه جي بي جي، غنديرو اوفرير. دونك ولا نقدروا نمشيو بنفس الطريقه، نعزلو واحد العدد كبير ديال لي فلتر، يعني يا اما نكتبهم بيدينا ولا نديرو عليهم غوشيرش. دونك هنا غندير له هكا اور هكا، نقول له نكوبي هادو كونترول سي كونترول في، نقول له بي ان جي هكا، وهنا نقول له ايطوال بوان بي ان جي، وهنا نقول له ايطوال بوان بي ان جي، بمعنى
بي ان جي يبانوا لي ولا جي بي جي يبانوا لي. وممكن نزيد اوطون دو فيلتر كيما بغيت. نديماغيو ليكزيكسيون. راهم عندنا الفوطو، راهم عندنا فين في البيرو. نمشي نسيليكسيوني. انا عندنا هادي، نشوف واش غيبين لي بي ان جي. هذا شنو التيب ديالو؟ هذا جي بي جي. جي بي جي هادو كاملين كنعتقد هنا جي بي جي. دونك جي بي جي تكون هنا شي وحده بي ان جي. دونك هنا هادي جي بي جي حتى هي. لا، هادو كاملين جي بي جي. حد ديجا بعدا ما نساوش حنا كنا ديجا مكوشين جي بي جي. دونك هنا بي ان جي بي اش. دونك فهاد البلايص هادو ما كاين غير لي جي بي جي هما اللي كاينين. بيرو بي اش. دونك ننزلو شي فوطو جي بي جي اللي عندنا في البيرو ديالنا اوفرير. دونك باش يبان لنا هنايا. السلام عليكم.